تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وفرق بين من تمشي بستر ومن تمشي بغير الستر فينا. عباءتها على الرأس ارتياح لعين الناظرين الصالحين، لعين الناظرين الصالحين. يراها الناس جوهرة وتبقى كلؤلؤة بعين الناظرين، ولم تبرز مفاتنها بيوم لأن النار مثوى الخاسرين، لأن النار مثوى الخاسرين. وقدوتها رسول الله دوما وتحذو حذو أم المؤمنين، فحق لمثلها ألا تبادي إذا انتقدوا هداها الناقصين، إذا انتقدوا هداها الناقصين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.